j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui غادي ندير معكم les parfums اللي انا كنستعملهم. Du coup j'ai plusieurs préférences. كاين des parfums qui sont boisés, كاين qui sont florales, كاين الاخرين اللي بحال لي oud, jasmin. Ça dépend le parfum. المهم انا غادي نوريكم داكشي اللي انا كنستعملو والحوايج اللي كيعجبوني بزاف فيهم. ما كيعجبونيش كلهم بزاف، كاين شي وحدين اللي انا كنحماق عليهم وكنستعملهم في المناسبات تالمون كيعجبوني، وسيرتو والله تالمون زوينه ريحتهم لدرجه ان الناس كيوقفوني كيقولوا عافاك شنو اسم داك البارفان tellement ça sent bon. So je vais aussi vous faire découvrir les parfums qu'on m'a acheté et d'autres que j'ai acheté. Let's go. عرفتي شنو غادي نبداو بلي بارفان اللي هما محلولين اللي ديجا انا كنت كنستعملهم وما بقاش فيهم غير واحد شويه، ومن بعد نمشيو جميع باش نحلو هادو اللي مازال ما محلولينش. يلا غادي نبداو بهادي ديال بوشخون. صراحه ريحتها ما كتعجبنيش بزاف، ما بيهاش. كاين اللي غتعجبو كاين اللي ما غاديش تعجبو، انا ما كتعجبنيش. بغيت هيا نوريها لكم مزيان. جيسبر تكون كتبان لكم. وكاينه الاخرى حتى هي ديال بوشخون نيت. هادي كنديرها ديما، كتعجبني بزاف. اي سا تيان بيان، ميم الاخرى تيان بيان مي ولكن لودور ديالها في شكل. هادي الي ان بو سكري و بوازي شويه. فوالا كندير هادي شاك جور. اوكي عاوتاني هادي ديال ديور. هادي كتعجبني، بقى فيها نقيطه. هادي كنديرها من ديما صراحه. هادي هي اللي كانت كتحمق. هادي هي كانت لو بارفان اللي كنت كنحماق عليه دوبوي تري لونطون، وباقي حتى دابا كتعجبني كيف ديما، مي ما بقيتش كنديرها شاك جور. وكاينه هادي ديال كارولينا هيريرا. هذه كانت كتعجبني بزاف. دابا ما بقاش كتعجبني بزاف، حتى هي ان بو سكري. ما بقاش سي با كوم افون. في الحمراء ديالتها كتعجبني احسن. وكاينه عاوتاني هذه ديال لوليتا لامبيكا الي سكري، دايره بحال كوم ان بونبون. بالنسبه للناس اللي كيعجبهم لي بارفان كي سون سكري صراحه هادي عاد شريتها ما قديماش عندي بزاف، عاد حليتها هي با لونطون. وكاينه هذه اللي كتعجبني حتى هي ديال غيرلان ديال لا بيت روب نوار. هذه شي زوينه حتى هي حلوه شويه مي زوينه، ما غاديش نملو منها. او لو بارفان حتى هو اللي كيعجبني بزاف هذا ديال ديور. صراحه ديور كيعجبوني كاع لي بارفان ديالهم. واحد راه ما بقاليش ديال عود اصفهان، سميتها عود اصفهان. هذاك حتى هو اللي مانيفيك، سا تيان بيان مي زوين غير في ليفير. في الصيف صراحه ما كيعجبنيش باسكو لي تري فور. وهو العود ريحه العود زوينه ريحته، مي ما خصكمش ديروه في الصيف، ما زوين، ما كيبانش زوينه ريحته. وهذا تا هو قلبات قداليه ديال الدور ما بقاتش فيها بزاف، حتى هي كتعجبني. وعاوتاني كندير هذه ديال غوشاس. هذه فلورال مادموزيل ديال غوشاس. زوينه ريحتها بحال ريحه الورد وخفيفه صراحه زوينه. وعاوتاني كاينه هذه ديال جاسمان نوار ديال بلغاري، كتعجبني هذه في ليفير، كنحماق عليها في ليفير. وكتعجبني وحده اللي سميتو ديالها ترونسبارون. فوالا هي جاسمان نوار. عرفتوا الريحه ديال جاسمان نوار كيفاش كتكون؟ راه مايله شويه للعود، ريحه العود شويه ان تو بتي بو، ماشي وهي راه قاصحه شويه. وعاوتاني هاد بلاك اوبيوم هادي حتى هي زوينه، حتى هي كتعجبني، حتى هي حلوه شويه ماشي بزاف مي زوينه ريحتها. ما عرفتش كتبان لكم مزيان، جيسبر تكون كتبان لكم مزيان. فوالا. وجاتني واحد بلاك اوبيوم جديده، بلاك اوبيوم نيون.
هادي غادي نحلوها دابا نكتشفوها زوين لان ما كنعرفش لو دون ديالها جو جامي سي افون وجديده هادي ما كانتش ماشي يا با لونطون باش خرجات باش نجربوها الجميع شنو الفرق هادي غوز من الداخل هادشي هو الفرق الاول مي على الدغيا جو سي با بلاتي نوريكم بلاتي بدا نشم بعدا مازال ما كتخرج زوينه واعره صراحه احسن من هذيك اللي كاينه عندي ريحتها صراحه زوينه كتشم فيه احسن من هاد البلاطور هادو زوينه ريحتها صراحه شي ان بو فلورال ولكن خفيفه وزوينه احسن من هاد القديمه اللي كنت انا خديتها باش نقربها لكم باش نقرب لكم لومبالاج ديالها باش يبان مزيان لان كيبان لون غوز فوالا ها هي او دو بارفان نيون ودابا غادي ندوزو علاش غادي غندوزو لهادي ديال كالنايرا ديال جود جيرل انا شنو كيعجبني صراحه فيها كيعجبني فيها هذاك سميتو ديالها داك الفلاكون ديالها غزال زوين بحال ديك لي زيسكاربان ديال لو بوطان شفتو شحال زوينه شوفوا لا كلاس اللي با مال بلاتي انا غادي نرشح لكم شويه سكري ماشي بزاف شي فلورال جمع بيناتهم بزوج وصراحه ما خايباش وما زويناش تمشي واه صراحه كل واحد واللوغو ديالو ما تدوش عليا انا من الحوايج صراحه الزوينين اللي كيعجبوني انا كنعرفكم اللي كيعجبوني ما كيعجبونيش ونقدر انكم هذا ما كيعنيش انهم ما غاديش يعجبوكم نتومايا دابا شنو جربت هذيك دابا غادي نجرب هذه ديال غوشات هي راه مسدوده هذه انا اللي شريتها نو الله يسمح لي ما شريتها جاتني في لانيفرسير ديالي هذه دوبوي ما عمرني حليتها باسكو انا الفو سافوار بلي كيعجبني نحافظ على الحاجه ما كيعجبني نخلي الحاجه تبقى نقيه وحاجتي عزيزه عليا بزاف شويه با ايغويست مي حاجتي عزيزه عليا كنشوفو شنو صراحه الفلاكون ديالو زوين شوفوا شوف شحال زوين لا كلاس شفتو جيسبر يكون كيبان ليكم ايوا دابا بلاتي نشوفوا الريحه ديالها شنو كتعطي انا كيعجبني صراحه نجرب في الحمي لان في هادو ما كنشمش مزيان بغيف ما نقدرش نرش فيهم كاملين ايوا خرجي خلاص فوالا لي زامي انا رشيتها خليتها واحد شويه صراحه ما عجبتنيش لي تري ليجي وانا سي با مون جون خفيفه بزاف سي ان بو بوازي و ما كتشماش صراحه ما جاتليش مع الحمي انا بعدا ما عجبتنيش يعني ابخي الفلاكون عجبتني زوينه بزاف يا غير هاديه شفتو مي الريحه ما عجبتنيش فوالا دابا اون باس اوتر شوز وريت لكم هذه ديجا وي هذه وريتها لها وي الورا دابا شنو غنوريكم نفتحوا هذه ديال ارماني كود هذه صراحه ماشي انا اللي شريتها جاتني كادو باسكو انا كنعرفها ديجا كنت استعملتها شحال من مره ديال لونطون بلاتي كتعجبني ريحتها صراحه لي طمان
فوالا هو الفلاكون ديالها لي نورمال لي تري سامبل، مي الريحه ديالها صراحه زوينه. كنت كنديرها في ليفر عادي كنعقل عليها. اول مره كانت جاتني كادو في لانيفرسير هي تري لونطون، درت ديجا يمكن نديرها زوينه كتعجبني صراحه ريحتها. ريحتها زوينه غتعجبكم. ودابا غادي ندوزو لهادي ديال جيفونشي ايريزيستيبل. صراحه هادي كانت كتعجبني، هي خفيفه ما سكري ان بو وخفيفه وزوينه، ماشي ما خايباش ريحتها صراحه، ما خايباش. كنت كنديرها بزاف. انا عشاقه من لالا كندير الحاجه هاد المره كتعجبني، ابخي كنمل منها وكنحطها ما كنبقاش نعاودها حتى كدوز على بزاف المده وعاوتاني نقدر نرجع ليها. فوالا دابا غادي نمشيو غادي نشوفوا هادي ديال ايف سان لورون. هادي جديده، هادي جديده انا اللي خديتها، لان ديما كنت كنقول ناخذها ما كنتش هذيك المره قلت والله ناخذها نشوف واش غتجي معايا ولا لا. كيحمقوني لي بارفان لي اوسي كان ولي شوسيور كنحماق عليها. زوينه. شتي شكون اللي حمق لي فيها؟ هاد ايف سان لورون. لو فلاكون ديالها زوين. اجي نجربوا لو بارفان. انا جربها ديجا في البارفيمري، نجربوا في الحميده. زوين يا بو بوازي، كتشبه البارفان سينما شويه، كتشبه شي بارفان واحد اخر نسيت التسميه ديالو، مي زوين صراحه ما خايبش، ما غاديش ندوي عليه. فوالا دابا غادي ندوزو لبارفان واحد اخر. هادو لي بارفان اللي غادي ندوزو اليوم دابا، هادو لي بارفان ديال العود اللي انا كنحماق عليهم صراحه. وبارمي لي بارفان اللي كدوزو كيوقفوك الناس كيقولك عافاك شنو درتي وزوينين. هادو نبسم لكم عليهم ما غاديش ندوي عليهم. هذا سي ان بارفان ديال اللي كنشري هنا في باريس يا 2 ans، وتبارك الله كيف ما قلت لكم راه كنحافظه على الحاجه. هذا كنديرو غير في ليفر تالمون الي فور، ما كنستعملوش ديما. بلاتي نوريكم البارفان هو هذا، جيسبر يكون كيبان لكم. هذا ديال العود والجاسمين، il est vraiment fort، مي غير كيف ما قلت لكم il tient très bien، ça tient très bien، ولكن غير في ليفر. في الصيف ما ديروش، سافو ان بو بري 170 اورو. هادشي الكيل هذا هو الثمن ديالو. اي فوالا مي صراحه يتيان بيان، وغير في ليفر. الصيف ما ديروش نهائيا حيت كيتشم خايب في الصيف. كيف ما كتعرفوا دابا بيانتو سي ليفر، جو في كومونسي ا لو ميتر حيت كيعجبني. اي فوالا دابا اون فا باسي لواحد لو بارفان اللي انا كنحماق عليه، كيتباعنا هنا في لي شانزيليزي وريحته صراحه واعره. انا هاد لو بارفان اي واحد كيشمو كيسولك فين خديته. كاين عندك هذا ديال فانيلا كيك ديال مونتال، صراحه ريحته واعره. هذا ما غاديش نحلو غنخليه هكا تالمو هادي باسكو هادي لا دوزيام فلاكون اللي عندي، الاخرى سالات لي ما بقاتش سميتو ديالها ريحتها. هذا صراحه زوين بزاف. كاين عند في مونطال سميتو ديالهم كوم سابيل المغازان ديالهم، كاين هنايا في شانزيليزي وحده اللي كاينه صراحه. ابخي ما عرفتش واش كاين في بلايص اخرين ولا لا. وهذا اللي كنحماق عليه عود غوز مانسيرا ديال مانسيرا، صراحه كيحمق. هذا زوين بزاف بزاف بزاف. هذا والله كيبقى بزاف في الحوايج، لا درتوه كتشم في لارموار ديالكم، كتشم ريحه العود وكلشي. هو الاخر ديالو شفتي لومبالاج ديالو،
نقول لكم بلي سان بارفان يونيسكس، تو الموند بو لو ميتر، كيف العيالات كيف الرجال. اي سا تيان تري تري بيان. فوالا صراحه ريحته كتهبل. فوالا شوف غير الفلاكون كيفاش داير. هانتوما اللي كيحماق على العود يدير هذا. عرفتي فاش كتشم العود صراحه النفسيه ديالك كترتاح. انا بالنسبه ليا يا اخي ما عرفتش نتوما واش كيعجبكم العود ولا لا. صراحه ريحته زوينه كتهبل. شنو اخر غنقول لكم؟ هذا ديال مونتال حتى هو كيعجبني. انا كنديرو ما كنديروش ديما، كنديرو غير لا كنت خارجه ولا عندي شي مناسبه. حتى المهم كيعجبني، ما كنبغيش نضيعو بزاف حيت ما كنشريش ديما. هادشي نوريكم كيفاش كيكون. هذا ديجا انا حليته. ها هو سميتو ديالو لومبالاج ديالو الا بغيتو تشريوه. صراحه هادو باغمي لي بارفان اللي ما تندموش عليهم، كيحمقوا. فوالا مي زامي هادو هما البارفان اللي او هذا بلاتي باش نقول لكم شويه نرش لكم حداكم باش هذا صراحه زوين. هذا صراحه كيحمق. انا دائما كيعجبني. انا كتسالى لي وكنشري عاوتاني مي كنحافظ عليها قبل ما تالي راه كدوز لي بعدا واحد 6 موا. انا حيت كنوع صراحه لي بارفان. كل بارفان المناسبه اللي كنديرها. وما تنساوش ان لو بارفان كيعكس لا بيرسوناليتي ديال لا بيرسون. كل واحد هذا انا هذا ما غاديش ننوع عليه. هادو كاع اللي بريت لكم العود مانسيرا هذا وهذا صراحه زوينين بزاف. حتى هما الاخرين اللي قلت لكم زوينين ابار هذا ما عجبنيش انا بزاف مي يقدر يعجبكم نتوما. فوالا نسيت ما وريت لكم واحد البارفان صراحه اللي حمقني الفلاكون ديالو. كنت واحد المره في نفسي بي وعجبني ديك لومبال داك هذا زوين سميتو وشريتو وقلت ما غاديش نستعملو حتى نبارطاجي انا وياكم تنشوفوا انا وياكم انصامبل بلاتي. شوفوا داك نوريه لكم سميتو وانتد ديال ازارو وانتد جيرل. فوالا دابا غادي نمشي نجربو في جميع. كاين دوك بارفان اللي انا كنستعملهم صراحه تقاداو باقيين عندي غير لي فلاكون خاويين ما كاينلاش نوريهم لكم. صافي غير باش ما تقولش كنشش عليكم. ما عنديش مع داك التبوزيق حيكون عندي. شفتوا كيفاش داير؟ واو شوفوا ها نتوما شفتوا الشكل ديالو كيفاش داير بحال شي غروناد. راه غنكا عليكم لما بغيتوش تابوناو تبارطاجيو نتفرج على خوتي. وين كنضحك ما حاجه حشره تنضحك وصافي. مي صراحه زوين الشكل ديالو. شفتوا كيفاش داير؟ ها نتوما شفتوا كيفاش راح زوين شكل. انا غير هاد القريعه اللي كياتيغي ما طونسيون. ودابا بلاتي ندوزو نجربوها في واحد البلاصه نشوفوا كيسكو سافا دوني. زوينه بحال لي بونبون كتشهي كتبغي تاكليها. زوينه ريحتها بلاتي. نتسنى شويه باش نشوف شنو غتعطي واش غتجي معايا ولا لا. صراحه انا عجبني غير الشكل. راه بارفون واخا ما تعجبنيش البارفون غير الشكل ديالها فاش كيثير الانتباه ديالي كنقول سي بون صافي بليزير دافوار اون كوم سا. ممكن نشريها.
اشوف راه كيف ما قلت لكم، راهي الا ما بارطاجيتوش وما تابونيتوش وما شجعتونيش راه غنتفرقع عليكم كاملين سون اكسبسيون. يلا ايوا جمع راسكم. صراحه زوينه ريحتها والله، خفيفه وسكري وغتعجبكم. بقات تحل لكم الشهيه بالنسبه للناس اللي ما عندهمش الشهيه. المهم هادي ايوا لا ميزاني. دابا حنا ساليت معكم لي بارفان اللي انا كنحماق عليهم، اللي كنديرهم كيعجبوني واللي انا درتهم وما عجبونيش. كي كتعرفوا كنبارطاجي معكم كلشي. نتمنى ان لا فيديو ديالتي تعجبكم. وهذا صراحه تالمون انا كيعجبني هادشي ديال لي بارفان. جو بونس ندير شي بروجي ديال لي بارفان ان شاء الله مستقبلا كوم يكون عندي كاع لي كوليكسيون ديال لي بارفان. يلا حبيباتي حبابي نخليكم نقول لكم ندير لكم بوسه كبيره، نقول لكم على بروشين فيديو. مي ما تنساوش كيف ما قلت لكم البارطاج ولا لايك اي لي كومونتير. عندكم دي كومونتير جو مازال اي جو دي على بروشين. تديوش علي راه درت هنا الروبله. باي باي.